السلام عليكم، السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. ندير لك واحد ال block مخير باش عمرك تبقاي دوري لهاد ال live. بسم الله، block عويشه تلاحي. يلا بسم الله، ناخذ نداء اخر. انا قلت اللي طلع يتفلى ال block. انا كنقول لكم ما طلعك حتى واحد بزز. مادام طلعتي دير النداء ديالك. السلام عليكم. الو، السلام. سلام الله، بخير؟ ناري ما متيقاش، لاباس الحمد لله. الكاميرا ديالك اختي. بلاتي بلاتي، صيفط عليا ما عرفتش كيفاش كدار. بلاتي ندير les écouteurs. راك ساد الميكرو. بس سد الميكرو. صافي هو هذاك. تسمعني؟ تسمعك، بخير؟ لاباس الحمد لله، كثير لاباس عليك؟ الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. كي داير الامور؟ كي الوالدين لاباس عليهم؟ كلشي لاباس الحمد لله. باغا تزوجي؟ باغا نتزوج. اشنو سميتك؟ فدوى. فدوى. فدوى ياك؟ فدوى. فدوى، شحال في عمرك؟ 26. فدوى 26 سنه. فين ساكنة فدوى؟ بولونيا. بولونيا. شنو كدير في الحياه؟ خدامة في logistica، magazziniera. المهم خدامه. فايته مزوجه؟ مطلقة وعندي وليد. ها؟ مطلقة وعندي وليد. واش دايرة شي حاجة في لسانك ولا؟ اه. اش طاق لسانك؟ ها؟ الله ودير اش داير؟ لسانك. ما دايرة فلتر، ما دايرة والو. لسانك دايرة فيه شي حاجة؟ لا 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 لا، وتقول. خدامه الحمد لله، مزوجه مطلقه، عندك الاولاد؟ واحد. ها؟ واحد. واحد. شحال في عمره تبارك الله؟ 7 سنين. 7 سنين، الله يصلحو لك. امين يا ربي امين. وياك ما مبليه؟ لا. وشكون؟ الحمد لله. الحمد لله. تصلي الصلاة ديالك ولا ولاد؟ مرحبا. مزيان. وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 30 و 35. ما بين 30 و 35 عام. والمواصفات ديال هاد الراجل؟ يكون عنده الوراق. ضروري. اياه. خدام، داخل سوق راسو، دريويش. صافي. ما كيتصنتش لهضرة الوالدين الا داروا معانا. كيفاش ما يتصنتش لهضرة الوالدين؟ زعما ماشي يدخلوا بيناتنا، فهمتي؟ يبقاو بعيد. تشارقي انت وياه، تشارقوا وياك، ما داش. ماشي مشكل، ماشي مشكل، خدامه انا، خدامة. واخا. معنا فدوى 26 سنه، ساكنة في بولونيا، خدامه، مزوجه مطلقه، عندها وليد عنده 7 سنين، ما عندها تابليه، كتصلي مرة مرة بحال سائر الناس، الله يهديه مخلق. وبغات شي ولد الناس من 30 عام حتى ل 35 عام، يكون طبعا بوراقي، ما باغاش شي واحد الاوراق، وقرارها يحترم، ويكون ولد الناس معقول طبيعة الحال. اللي عنده من 30 ل 35 وعنده وراقي، اللي مهتم يكتب ليا. ما تكتب ليا لا شوف حسابها ولا ما تشوف حسابها، دير اللي بغات دير، حياتها هذيك الخاصة بوحدها، دبر راسها. المهم دابا هي الوالدة جات عندنا كتفرج البرنامج. فيك، الوالدة هي جات كتفرج عندنا فيك. هي جات عندنا البرنامج، بغات تزوج، طلبت منا الزواج، انا معاها. صافي؟ مرحبا. باش نتفاهموا عليها، ما تكونوش بحال هذوك اللي كيهضروا دابا ديال على دنيا باطمه شوها. وراه بحال دنيا باطمه كاين الشوهه اللي اكثر من دنيا باطمه. علاش؟ حيت حتى دنيا باطمه حيت هي مشهورة عاد طيحتوا عليها. عاد لا وان هذا منكر ولا حول ولا قوة الا بالله. با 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 با. راه المنكر اللي كاين في العالم كاع ما نبقاو نهضروا بزاف. راه تيك توك طلع وهبط، تشوف المنكر اللي ما عمرك شتي في الحياة ديالك. ما نكونوش منافقين، ما يكونش فينا النفاق الاجتماعي، حيت هي معروفة وصافي. لا ما خصهاش دير داكشي، راه لا هي ما خصهاش دير داكشي، راه العالم ما خصوش يدير داكشي. خصنا نطلبوا الهداية لينا كاملين، ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. واحد هو فيه المنكر وكيهضر على دنيا باطمه، تحيد المنكر اللي فيك وغيتحيد المنكر ديال الباطماوات اللي في العالم. بصح. السيدة طلعت باغا تتزوج، اللي مهتم بغا يتزوج بها هو اللي يطلع، اللي ما كيهموش الامر ما يطلعش. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ يكون عنده من 30 عام حتى ل 35 عام، يكون في اوروبا طبعا. نشوفوا هاد السيد هذا طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. اللي عنده من 30 عام حتى ل 35 عام، يكون طبعا في اوروبا، يكون براقي، يكتب لي انا نطلعو. اللي كاين في اوروبا براقي ومهتم بهاد السيده. يلا اللي مهتم يبان عندي في التعليقات. ياسين، ياسين ما بغيتيش يكون في المغرب؟ لا. اوروبا. اوروبا. ها اللي كاين في اوروبا، الناس اللي كاينين في اوروبا. اجي نشوفوا هاد السيد طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. حاجة وحده غادي ندير لك ال block باش عمرك قد تدخل هنا. اللي هضر طلع وما هضرش وما تكلمش ال block. شكون اللي عنده من 30 حتى ل 35 عام؟ انا كنعاود نقولها، وبغى يتزوج بهاد السيدة مهتم بها يكتب لي انا. يكون في اوروبا طبعا، ما يكونش في المغرب، يكون من 30 ل 35. شوفوا هاد مروان، طلع مروان. اللي ما مهتمش ما يكتبش وما يطلعش، ما جريناكش بزز من رجليك. بغيتي تطلع مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا الفقيه، انا طلعت بغيت نسلم عليك وصافي، ما بغيت نتزوج ما حتى حاجة. الله يسلم عليك. راك عزيز علينا وتنتفرجوا فيك، واليوم ديال ما عرفتش 4 شهور اللي تنصيفط لك باش نطلع نسلم عليك. انا اليوم شدات ليا، انا طلعت نسلم عليك وصافي بلا ما نتريقل عليك ولا حتى حاجة. الله يحفظك خويا معاذ، شكرا. تحياتي خويا، تحياتي. الله يستر عليك. اللي عنده من 30 ل 35 عام يكتب ليا في التعليقات. لهاد السيدة باغا تزوج شي ولد الناس، يكون في اوروبا، يكون من 30 حتى ل 35. نشوفوا هاد الاخ هذا قال لي دريس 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 دريس. طلع اخويا. اللي عنده من 30 عام حتى ل 35 عام طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. Block. الشوكير block. قاعدة زهر. لا عادي عادي. اللي عنده من 30، نشوفوا هذا السيد هذا 30 ل 35. شوف راه عرفتي شحال ديال الناس كيكتبوا انا مهتم، ولكن ما يمكنلكش تطلع كلشي. نشوفوا حنا كنديروا المجهود ديالنا والكمال الله تعالى. السلام عليكم. كاين اللي ما عندوش connexion. ال réseau ما كاينش. كاين بزاف. شكون اللي عنده من 30 ل 35 مهتم بهاد السيدة باغا تزوج، فدوى عندها 26 عام، ساكنة في بولونيا، مزوجه ومطلقة وعندها بنيه ياك؟ وليد نزار. وليد عنده 7 سنين. طلع اخويا نشوف شكون اللي مهتم هنا اللي كاين في اوروبا. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. الهضرة كتعاود. وعليكم السلام ورحمة الله. كاميرا؟ تندير الكاميرا. ساكن اخويا. السلام عليكم. مسح الكاميرا دير. لا ثقيل. ثقيل. هيا راه درتها. درتها. تندير. لا ثقيل. الله يا ودي الله يرفقك. يرفقك. اسمح لي. تتا صاحبي تتا، الله يرحم لكم الوالدين. شكون اللي عنده من 30 حتى 35 عام؟ شكون اللي عنده من 30 ل 35 عام باغي يتزوج يكتب لي الله انا. يهرب الله، الله يهرب الله. مع اخويا. ما يكونش مشعكك. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه. كاميرا سيدي. كي داير سي الفقيه؟ انا ما عنديش 30 عام سي الفقيه، عندي 27 عام، ولكن ما عنديش 30 يلا عام. افتح الكاميرا لميت، افتح الكاميرا. صيفط لي سي الفقيه. يلا بسم الله تفضل. ما وصلتنيش، صيفط السي. بلاتي بلاتي غنقادك انت دابا، بلاتي. تقلب بالله عليك دوب، والله لا بقيتي انا شديتك bloque. حيد عليا فيها ولا بغيتها باش نطلعو. طلع اخويا. ترى كوارث طبيعية اللي ما مهتمش ما يطلعش، هادشي كنعرف انا. خليو صاحبي الناس اللي باغيين يطلعوا. عرفتي شحال ديال الناس ساكن كيصيفطوا ليا كيقول ما عمر أنا. السلام عليكم. يعملوا البلاصة ديال شي واحد اللي هو مهتم. السلام عليكم. اجيت انت ندقوا لك الشوكة. زيد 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 هنا. لك الشوكة. زيد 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 هنا. bloque. عبد الحليم حفيظ، تهلا في راسك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون اللي عنده من 30 ل 35؟ هاجي انت ياسين طلع. شكرا للوجه، الله يكبر بك. اللي عنده من 30 طلع اخويا. طلع. المهم تيطلعوا جوج. جوج. يا ربي يصدق فيهم مع واحد. ثالثة ثالثة. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا سيدي. السلام عليكم. لاباس؟ كاميرا. سلام. الو. الو. اللي صيفط عليا غيفتح سي فيكم الفقيه، صيفط الكاميرا. عليا. واحد فيكم غيفتح. واحد. صيفط عليا يا سي سيدي الفقيه. لكم بجوجكم، يا ربي يصدق ميرسي فيكم. على هذا واحد. ها واحد يصدق فيكم، ها واحد يصدق. زيد. ميرسي على les cadeaux. ولا غيصدق؟ واحد زهري. الو. هو انا. ها هو انا ما شفتكش. انت مضبب. هو الكاميرا. سمعوني هادي صوت. ايش؟ انا شريف من الجزائر. شي هو الجزائر ورينا. السلام عليكم. في ساكن، في ساكن. لاباس؟ في ساكن؟ مدريد. ماشي انت. مدريد. صدعتينا. في ساكن؟ مزيان. مدريد اسبانيا. طاليان. مدريد. اش كتخبط تما؟ اش الكيسة اللي كتخبط؟ نزلت عليه التليفون. دور. هيا انا مزيان. هذاك راس l'avocat. دور الكاميرا. والفقيه هيا انا معاك. اش داكشي تما؟ مزيان. ها؟ ها في الكوزينة، راني محشي في الكوزينة. يفروعني. واش كتسمعني ولا اش داكشي؟ كنسمعك كنسمعك. واش كتسمعني؟ ما كنسمعكش. وكنسمعك. كتسمعني انت تاي؟ اش اخي سير اخ الله يرحم الوالدين. شكون اللي عنده من 30 عام ل 35 عام؟ مشكل. السيدة هذه بغى يتزوج بها على سنة الله ورسوله. اقرا ال commentaire. ما تقراي ما والو، خلينا نهدى نهدى. السلام عليكم فقيه خويا عماد، لاباس؟ شحال في عمرك اولدي؟ 33. تاع كاميرا. صيفطها لي. صيفطها لك. سلام خويا عماد، لبس عليك. شحال في عمرك؟ 33 سنة. هاي الكاميرا ما عجبتك هذه؟ دير صبعك صبعك. العذر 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 العذر. مزيان يا عماد. عماد عماد عماد. فقيه. عماد عماد. والله ما عرفت سميتك واش عماد. اشو سميتك؟ سمير. الهضرة كتعاود. عاود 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 شي حاجه. واش غادي ندير؟ هضري. انا كنهضر. هضر، حيد الميكرو. مزيان. الو. لا. مبروك. عاود. لا خويا اسمح لي، الصوت عاود. او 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 شكون اللي عنده من 30 عام ل 35 عام باغي يتزوج بهاد السيدة، ساكنة في الطاليان، في دوا 26 عام، مزوجه ومطلقة وعندها وليد عنده 7 سنين. اجي نشوفوا هاد السيد هذا. يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا رب. طلع اخويا طلع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ساكن اخويا؟ مغرب. السلام عليكم. هذا داير الميريك. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي انت هنا غنبلوكيك. طرق سد الميكرو، ما تهضرش، ما تبانش ال bloc. شكون اللي عنده من 30 عام حتى ل 35 عام؟ تبارك الله كنوريكم انا اخويا روينه. محسن. وشوف هذا بزولته باينة. يا ربي السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. علاش اخويا الزوج يبين عليك؟ الله يحفظك. حيد prise غيضر يتحرقك. طيب فين ساكن اخويا؟ انا عايش في دبي. دبي. دبي ماشي مشكل؟ كنخدم في الطيران الامارات. اماراتيه؟ اييه في ال terminal 3. اش كدير تما؟ اش كدير في الطيارة؟ responsable bagagiste في l'aéroport نيت. ماشي ما كطيرش؟ لا ما كنطيرش، فتش هذاك ال niveau ديال ال cabin crew، نزلت l'aéroport. دابا انت grade اكثر من اللي كطيروا. من 2015 وانا في دبي. تبارك الله. ومغربي؟ اييه مغربي. منين في المغرب؟ من كازا. انا كازاويه. تحياتي اخويا. خليني تنكمل معاه. اسمح لي. خليك الوالدة ما تطلعهاش ليا. شو سميتك اخويا؟ سميتي محسن. ها؟ سميتي محسن. محسن شحال في عمرك؟ 33 عام. 92 11 11. خليك فيكتي فين غادي؟ خليك في الضوء. ناخذ الماء، ناخذ الماء حدا ولدي. ها؟ بنخرج للشارع زعما. لا لا خليك انت فين كاين؟ فين في الدار؟ دابا يلا مريح. فين مريح؟ انا رفقي كنستعمل الشيشة علاش خرجت برا. ماشي مشكل تكون زوين لداخل، واش تا من غير الشيشة شي حاجة اخرى؟ لا لا كنتريني ما كندير حتى حاجة اخرى. الله يهديه، قول الفقيه الله يهديه. توبه توبه. امين. ما بغيتيش تسكتي ياك؟ لا والو تقول ها. عاك هادشي صافي. كنشي صافي. لا الشيشة راه مزيانه، واخا زيد ماشي مشكل. قول لي فايت مزوج؟ اييه. عندك الاولاد؟ بنيه. بنيه. هي راه مزوجه ومطلقة. ما عنديش مشكل انا، هذيك حيت مزوجه ومطلقة علاش انا طلعت؟ علاش زعما بغيتها مطلقه؟ ما بقاوش دابا اللي باغيني، ولات باغا هذيك ديال راني تزوجت وطلقت وصافي. حدثت واحد ال période ما بقيتش كنفكر كاع في الجواز، حتى غادي يوم كنكبروا فهمتي. لما تخلي هادشي كاع اللي كدير فيه انت في حياتك. بنيتي انا هازله النفقة ديالها كنصيفط لها في كل شهر وصافي. انت راك عارف زعما كاين الفقيه، راك ولد البلاد، راك فاهم كلشي. بنات اليوم ما بقاوش يتزوجوا، فهمتي؟ واخا و هاد السيدة انت باغيها؟ علاش فاهمنا، علاش لا؟ راه هضر معاها. السلام عليكم. عليكم السلام اختي. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، الله يطول لنا عمرك. شنو هو المتطلبات ديالك؟ شكون ولد الناس وما الحمد لله. المهم ولدي قالت لي يا مامي لا تزوجتي راه نربيه انا، ولكن راك عارف الكبده صعيبة يعني فين ما مشيت. انا ما عنديش المشكل في ولدك، كيفاش تكوني انت فهمتي محترمه تقدريني، ما عنديش هادشي مشكل. ضروري. كيف ما ولدك كيف ما بنتي، انا فاش غتجي عندي مرة في la semaine ولا OK. فين ما يمشيش الحرام. ما هادشي علاش انا بغيت نتزوج، فهمتي؟ حيت انا في دبي راك عارفه كلشي موجود، ولكن انا ما عنديش مع الطريق، فهمتي؟ تالي راسي تهرس. هادشي علاش انايا. شنو اللي تبغي مازال تعرفي عليه؟ بنتك معاك ياك؟ كاينه ماشي معاك؟ معايا، ماشي كنجيبها لي الوالدة. فاش كنبغي نشوف بنتي كتجي نصيفط الوالدة كنجيبها هي وبنتي. فين تعرفوا حسن؟ شنو هما الشروط ديالنا اخويا؟ الشروط ديالك شنو هما؟ انا بقى ما عنديش شي شروط. اللي انا الشروط اللي قلت لها كيف ما انا، السيدة تكون تخاف الله وصافي، فهمتي؟ هذه هي اهم حاجة عندي في حياتي، ما عندي حتى حاجة اخرى من غير هادشي. وانت فهمتي؟ فهمتو. راه نتمنى يكون وصل ال message ديالي باش قلت لها تخاف الله. راه لا لا، ماشي تشوفني ما دايرة الزيف تقول هادي. شوفي شوف، انا ما كنحكمش على الزيف والجلابه والخمار، هذاك الشيء الهداية ديال الله سبحانه، من بعد تقدر تبغي ديري، انا ما نفرضش عليك. ان شاء الله. هذه هي الاهم حاجة عندي انا، تكوني تخافي الله. هذه نقدر نقول لك. شوفي انت شنو اللي المتطلبات ديالك وانا قدامك زعما كنجاوبك sur place، ما كاينش مشكل. وانت شنو هي الشروط ديالك اختي؟ تفضلي. غتخليني نخدم؟ لا ما عنديش مشكل في الخدمة، انا قاد بك، فهمتي؟ من ناحية من جهتي انا قاد بك، بغيتي تخدمي على راسك داك الشيء كيبقى ديالك. ضروري. ما عنديش مشكل في الخدمة ولا ضد داك الشيء اللي كيقول لك لا المراة تبقى في الدار. المراة بغات تخدم على راسها، تاخذ داك الشيء اللي تقدر هي تبغي شي حاجة ما تقولهاش لي انا وتبغى راسها ديرها، فهمتي؟ اما من ناحية الخدمة انا قاد بك، قاد نعيشك. الحمد لله. واحد الدقيقة، انت في دبي وهي في الطاليان، فين غتعيش؟ انا ما عنديش مشكل، انا كنطلع l'Europe، هي فين باغا تستقر، لا قادرة تستقر معايا انا في دبي ما عنديش مشكل. اش بغيت تعيش في برج خليفة؟ تقدر تستقر في الطاليان؟ ماشي برج خليفة اللي يكذبوا عليك يقولوا لك برج خليفة. برج خليفة كيسكنوا فيه دوك الناس اللي لا دبي معروف برج خليفة، فهمتي؟ على الرمز ديالها. اما الناس راه كتسكن بعيد من دبي. انا ساكن في بلاصة راقية، ما ساكنش في بلاصة فاهم غير. لا ما كاينش دابا هادشي. شوف دابا هي واش انت يعني مستعدة تعيشي معاها في دبي؟ نجربوا نشوفوا بعدا. دابا شوف كيفاش تجربي، واش انت عندك قناعة تعيشي في بلاصة اخرى من غير الطاليان؟ الا لقيت راحتي معاه وبغيتو كلشي راه غنبدل حياتي. بغيتي 60 درجه. واخا، وشنو هما الشروط ديالك؟ قوليهم من هنا. الانسان كيتهلا فيا وما يتكرفصش في ولدي صافي. انا ولدك يكون ولدي ما عنديش مشكل، غير ماشي عندي شي شروط. دابا كلشي راني صيفط لك demande اختي هي كلشي عندك. بلاتي بلاتي بلاتي، راه هو اللي عاد demande درتيها عاد زدتي درتيها. لا سير. ايوا مع لا انا نتسناك اش تقول. لا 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 اسمح لي، عرفتي علاش نبالك بحال مكا، حيت مازال فهمتي كنحشم، ماشي نبان لك فهمتي سخنت حنا كيتحمروا، ماشي من هذاك النوع اللي ما كنحشمش ولا. لا لا شوف باين انت انسان طيب صراحة، باين الله يحفظك. الخصوصيات ديالي يعرفهم كلشي، فهمتي؟ هادشي علاش قلت لك بحال ما هو. انت باين انسان الله يعمر لك الدار. حنا ما كنهضروش في الخصوصيات، حنا كنهضروا غير. داكشي اللي هو واضح من الاول، فهمتي؟ باش هي ما تضيعش لك وقتك وانت ما تضيعش لك وقتك. انا دويت معاك بحال ما كنكذبش عليك، ما تعرف راسنا حنا كندوي معاك دابا غدا نلقاو مليوحين في شي بلاصة. باينه. مليوحين هذه راه من ال départ نقول لك غتلاح. هذه باينه. بس live فيه 9200 فيه بلاد، راه باينه، راه الناس ما تشدهمش. واش انت كتفرج مثلا، واش عباد الله الناس في السينما كيقولوا ما تصوروش داك الفيلم، خليوه، خصو ديال السينما خصو يبقى داكشي secret، لان الناس باش تجي تتفرج تخلص فلوس وتخلص. وكيجيك ملي كيجيك واحد كيدير ليه طرق فيلم ويلوحوه في اليوتيوب، واش هذا ماشي معقد؟ بصح بنادم كيكون مريض نفسيا. يعني واش غدير لهم؟ ودابا بحال دابا اش غتكون اللي غتشد هاد تقول ما تلوحش ولا تسمعها ولا بالله. طيب طالع، ولكن الحمد لله يكفي ان الانسان طالع في واحد البرنامج ما فيه لا سبان لا تخسر الهضرة لا شوهه لا والو، الانسان طالع له الحلال صافي، هادشي اللي كاين. انت بغيتي السي دابا هو مع المعقول، كون ما باغيش ناوي مع المعقول ما غنطلعش معاك في ال live اخويا فقيه. ايوا شوف، قال لها abonner معاها. راني صيفط لها abonner. قول لي قبل نقولها دير لها abonner، ديري لي تاتي abonner. درتنا abonner. لا لا الله يسهل عليك. شكرا. سلامة سلامة سلامة، الله يعاونك. الله يحفظك. نعم خويا. طلعوا نداء اخر. نطلعوا نداء اخر. هادي ما عندهاش connexion، نمشيو نشوفو نداء اخر. السلام عليكم. الله. مبغاش تحلي الكاميرا. السلام عليكم. ما عندكش اختي الكاميرا، عندكش 1000. صافي. نشوفو نداء اخر. واحد مازال ما حلاتش الكاميرا، واحد قال لك بغيتها، تبغيك ام الصبيان، بغيتيها فين شتيها بعدا باش تبغيها؟ مصيبة كحل هذا، مازال ما حلاتش الكاميرا شتيها. السلام عليكم. connexion ما عندهمش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السفقي. كاميرا سيدي. أسبق لي طلعت معاك، بغيت نقول لك حاجة وصافي. سبقتي طلعتي معايا، بارك الله فيك. نطلعوا اللي مازال ما طلعش. نطلعوا نداء اخر اللي مازال ما طلعش. طلعي. سلام. السلام ورحمة الله، اختي بخير؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ كاميرا ضروري؟ اسمح لي. لا bloque حيد، راه ما عندناش التفليه بزاف. ال live برنامج راكم عارفينو كي دايرين، ضروري تعوجي علينا تمايا. حيد. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي انت يا bloque، حيد عليا من هنا، حيد. لا طلعوا الناس اللي باغيين يتزوجوا من يعني بالصدق. ما هادو اللي كيتفلاو كلهم كنتبلوكاو، كلكم كتبلوكاو. السلام عليكم. يا رب. السلام عليكم. دقيقة خويا عافاك. دقيقة، أنا راني شادك هنا، كوني هانية. 1 2 3 السلام عليكم. 4 5. السلام عليكم. حطي أختي الكاميرا ديالك وجلسي. على الخدمة. حطي الكاميرا، التليفون حطيه، جلسي. هانا. حيديه من يديك، يديك ما يبقاش شادو. OK بلاتي. بس ندير غير les écouteurs. حتى ديري انت شنو خدمتك؟ شنو خدمتك؟ Medical assistant. شنو داكشي؟ بحال ال nurse. شنو nurse؟ فرملية. فرملية، فين هادشي؟ في ميريكان، بوسطن. ميريكان. خلي التليفون كما كان جالس باش ما نبقاش تدوري ليا راسي، راني مدوخ شوية وتزيدي تدوخيني. What happened؟ وانت تسمعني؟ هذا هو المشكل، انت طبيبه في الميريكان، حتى انا دخت ما عنديش كي ندير. I cannot hear you. كان ما فهمت والو. ما تنسمع والو. حيدي البلوتوث، حيدي دوك البلوتوث، حيديهم. اش غتسمعي انت ساده ودنك؟ واحد ساد ودنيه بجوج وبغى يسمع، اش غتسمع؟ هذيك ما تسمع. طار نطلعوا شي نداء اخر. تمام. يا رب. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Bloque. حيد. انا الصراحة خصني شي طبيب ديال المسطين هنا يجلس حدايا، فهمتي؟ خصو حتى يداواو شي وحدين عاد يتزبداو يتزوجوا. راه المسطين كتار، راه الهبال كتار. اش غدير؟ واش واحد كيصيفط لك ما باغيش يهضر، ما باغيش يدوي، ما باغيش يتكلم، اش باغي دير؟ الله اعلم. اللي باغي يتزوج يكتب لي انا في التعليقات. شوفوا هاد التعليقات هادو. طلعي شوفوا اللي بغى يتزوج كتب لي انا. شوفوا هاد انا واد ديالكم في التعليقات. اللي بغى يتزوج، اللي ماشي اللي باغا تفلى ما تكتبش، حيت غطلعي تبلوكي بحال اللي دازو قبل منك. اللي بغى تزوج. تكتب لي انا ولا moi ولا je suis là. طلع اختي. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اختي. باي. ندير ماسك. ماسك على مالك في جلسه. والله جيت مع ال dentiste. ماشي مشكل، ماسك بلاش. باش غدير هذا الماسك؟ ياك كنتي بعيدة وانا بعيد. ماتش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير؟ الحمد لله. الله يحفظك. باغا تزوجي؟ ان شاء الله الا بغى ربي. اييه. شنو سميتك؟ سميتي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. مسحي الكاميرا الله يحفظك ديال مضبه. واخا. باي. دابا؟ دابا هي هذيك صافي مزيان. فاطمة الزهراء شحال في عمرك؟ 43. فاطمة الزهراء 43 عام. فين ساكنة؟ ساكنة في ليون. ليون فرنسا. عندي 6. عندي 6. الحمد لله. 6. ساكنين معاك ولا فين؟ عندي 2 majeurs و4 mineurs. 2 majeurs. ما ساكنينش معايا، ما ساكنينش معايا. 2 مشاو بحالهم. مشاو. واللي باقيين شحال؟ 4. اللهم بارك. تركيبه الرباعية. oui. ما شاء الله. و ما شاء الله عليك. و انت ما مبليه ما والو؟ لا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة مرة. مرة مرة. مزيان. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تبارك الله؟ من 50 الفوق. 50 الفوق فين غنلقاه؟ ولكن غنشوف. من 5 المهم كثر مني، خصو يكون كثر مني. يعني عندك 43، شوفي من 43 الفوق. voilà من 45 الفوق voilà. يلاه مشيتي من 50. علاش حاقره راسك ولا؟ السالي ديال مول 30 السالي مالك؟ ربي يخليك. منورة تبارك الله عليك، مقبولة ظريفة. ما ربي يخليك. من 43 لفوق. شوفوا واخا المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي. يكون حتى هو فايت مزوج، واخا يكونوا عنده الولاد باش ما نولدش انا، ما بقيتش باغا نولد صافي بركة. صافي نيستي. عييت عييت fatiguée والله. ويكون عنده حتى هو الورق حدايا، ويكون حدايا هنا في فرنسا. ضروري في فرنسا؟ ضروري. امي امي وفين نلقانا عند فرنسا؟ كاين ما شاء الله عليك. نشوفوا شكون اللي عندهم 43 الفوق في فرنسا. كاين في فرنسا، هي بغاتو في فرنسا. اللي تلعب عندهم 43 عام الفوق وكاين في فرنسا، يكتب لي اش من مدينة كاين في فرنسا. يلا يكتب لي السن ديالك وكتب لي البلاصة فين كاين في فرنسا. اللي كاين في فرنسا يكتب لي السن ديالو وفين كاين في فرنسا. الله يرحم والدي اللي عنده 43 عام الفوق، بلا ما نتقون نتفلاو بزاف. ما عندكش 43 عام الله يرحمه بلا ما تكتب. يلا اللي عنده 43 عام الفوق كاين في فرنسا وبغى هاد السيدة في الحلال. طلع. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال في عمرك؟ 45. سير دير الكاميرا ديالك. دير لي شارف اصاحبي بحال امي. شارف اصاحبي هذه بحال الوالدة ديالي. وانت ما غاتشرفش، انت ما غاتشرفش، ما غاتموتش. غنموت انا وياك ان شاء الله. واش ما غاتشرفش مسخوط الوالدين؟ ما غاتشرفش انت. اسمعني غنموت انا. يا بطلي تواصل باباك الكلب حمار اللي قال لك. الشرف راه هبه، الشرف راه شرف، الشرف راه في القران كاينه واشتعل الراس شيبة. فينا والشرف مشكل، راه تكون حمار اللي مشكل، كلشي غيكبر والولاد ها هما حمار غيول، وهذا هو اللي مشكل. ضروري خصنا نكملوا الحياة، لان الولاد هنا في اوروبا ما تيجلسوش معانا. هي معانا. راه شارفه، تا جدادك شارفه حمار. mais راك عارف الولاد ما تيقعدوش مع الوالدين، وانا ما باغاش نعيش بوحدي ça y est. خليني شوف انت عم تهضري، خليني انا نواجه والديهم. شكون اللي عنده من 43 عام للفوق كاين في فرنسا باغي يتزوج، يكتب لي شحال في عمره والمدينة. بغيت غير نشوف كميميتك انت كي غتكون بعدا، وجهك داير بحال الصنداره ديال لوضو اللي شبعانه ماء اللي تكمشات وقصحت. كتب لي انا وكتب لي اش من بلاصة كاين في فرنسا. 45 عام باين عليك، 45 عام من وجهك في التصويره. شكون اللي عنده من 43 للفوق؟ هاد السيدة كاينه في عندك وراقيك؟ عندها وراقيها، عندها كلشي، خدامه. واش خدامه؟ La cantine. مزيان، الله يسهل عليك. وراقيها خدامه، بغات شي ولد الناس هو يكون حداها في فرنسا. طلع اخويا شوفوا هاد السيد هذا. الو. الو، كي داير؟ الله يحفظك السي الفقيه. ساكن اخويا؟ فرنسا اخويا. فين؟ في اجان. ها؟ اجان 47 دا بوردو تولوز اجان. افتح الكاميرا ديالك. صيفطها لي اخويا الفقيه. ما تعرف ليهاش ولا؟ بلاتي. شحال الضو ديال الطوموبيل؟ انا اخويا الفقيه. حتى التلوين. الله يحفظك. تلاقيتو. هادشي اللي عطا الله. كي داير بخير؟ الله يحفظك اخويا الفقيه. شنو سميتك خويا؟ عبد الاله. عبد الاله، عبد الاله شحال في عمرك خويا؟ عندي 42 عام. عبد الاله 42 عام، فين ساكن؟ فرنسا اجان. فرنسا، عندك وراقي؟ عندي وراقي خويا. بقيت مزوج؟ اه؟ بقيت مزوج؟ انا مزوج وعندي وليد. باقي مزوج؟ لا. ها؟ لا مطلق. ما سمعتكش. لا مفروق، مطلق الفقيه. مفرق. مفرق. ما مبليش بعدا. لا. تركمي لا والو. مزيان، كتصلي شوية؟ مرة السي الفقيه. المهم كاين لقطات. الحمد لله. وهاد السيدة مهتم بها؟ لا كتاب ان شاء الله. هضر معاه، قول السلام عليكم، هضر معنا هنا. السلام عليكم. عليكم السلام. دايرة مزيان؟ الحمد لله. الحمد لله اختي. نسوا شنو من بالك فيا انا انا راه الشروط ديالك اللي كتقولي ليا انا الشروط ديالي راني قلتهم. هضري معاه، شوف نسيني انا، عاودي الهضرة من جديد. بغيت شي واحد يكون قريب ليا هنايا ومع خدامه هنا وعندي الولاد كيقراو هنا ومستقره هنايا، وبغيت شي واحد يكون حتى هو كبير وفايت مزوج وفايت والد باش ما نطيحوش في نفس عاوتاني les problèmes، حيت بغاو بزاف هنايا célibataire نعرس بهم. انا ما بغيتش، لان célibataire من غدا يقول لك بغيت ولد بغيت بنت، ولا من بعد يولي يقول لك non راك كبيرة عليا، هذا تهربوا من هذا الشيء. هذاك الشيء اللي كاين. انا عندي وليد ومفروق فرنسا هو حاجة وحده. دابا المشكل انت كتعيشي ليه في ليون فرنسا نيت، mais واش تقدري عندي خدمتي هنا رسمية عندي فهمتي؟ انا عندي داري هنا ما نقدرش نتحول وعندي خدمتي هنا ايوا انت بغيتي نجيبوا لك في localisation ديالك. اويلي كتغوت وحسن اوي واش مالك الراجل انت اللي بين يديك كتشرطي اوي، والسيد من زينو راجل مجهود وراجل جبناه لك حتى بين يديك خصو يجي حتى لعندك. الله يحفظك السي معاذ، شكرا. هو بعدا بوحدو célibataire نلقاو لي خدمة هنا كلشي قريب هنا، mais انا غادي الا جيت انا راه غنجيب معايا جيش وطني، غنجيب معايا فرقه ذكوره. دابا السي فقيه المشكل فين كاين، راه نقدر نمشي ولكن عندي خدمة ديالي هنا، عندي الشركة ديالي هنا وعندي تنخدم هذاك الشيء ما نقدرش نخليها. وانا ما يمكنليش نحيد الاولاد من دارهم، يعني نجي عند واحد نتزوج به بربعه ديال الاولاد ما جاتش، نخلي لهم دارهم وكل واحد بيته وكل واحد فراشو، غادي يمشيو يبداو من ال zéro، يعني غادي نتكرفس على الاولاد. ايوا اختي راه ما غتلقايش عندي انا داك الشيء في الدرب، عندك في ال localisation، في ال localisation. Station في ال position ديال la Maps ما غتلقايش عندي هنا. غتدخلي نشوف، غتدخلي Google Maps وغتكتبي الراجل عند حدايا في الزنقة 3 الدورة ديال احمد الشفلاج. هكا انا ما عنديش داكشي. قلتي فرنسا هو فرنسا. ايوا يجي ليون، راه كاينه الخدمة موجودة. يجي ليون. علاش انت على الراجل خصو يتبعك ولا المراة؟ لا هي في الاول هو يتبع، ما عنديش. راه c'est vrai. أنا دابا المشكل عندي الخدمة هنا رسمية وعندي clients ديالي، عندي داري، عندي كلشي، ما نقدرش نخلي شي حاجة، فهمتي؟ راه الراجل هو المراة اللي كتبع الراجل، غير الراجل يتبع المراة. الا كانت والمراة شوف اسي فقي، الا كانت المراة célibataire ولا عندها واحد ولا ايوا. انا عندي اربعة، ما يمكنليش عندي اربعه، ما نقدرش. الله يسهل عليك اختي، الله يسهل عليك ولد الناس. تحياتي لك. امين. الله عليك. ربي يخليك. الله عليك خويا، خليك حتى هنا. شكرا اسي فقي، الله يحفظك. انت ياك ما باغي حتى في localisation؟ لا انا انت قلتي ما تحركش، انت حكا راجل، انت المراة هي خصها تتبعك. فهمتي هذاك الشيء اللي كاين. اشنو سميتك؟ نعاودو من جديد. الى اخويا. عبد الاله، شحال في عمرك؟ 42 عام. 42 عام، ساكن فين؟ Agen، فرنسا. واش حدا باري ولا شنو؟ Non، في Agen، ما بين تولوز بوردو. هكاك. عندك وريقاتك وكل شيء؟ ورقاتي الحمد لله. مزيان، الحمد لله، بخير وعلى خير. خدمتي مزيانه الحمد لله. السيدة اللي بغات تزوج؟ ما بين 35. 36. دير هاد المراة. وتكون بنت الناس وتحترمني وتقد بدارها وصافي، هادشي اللي غنقول. كيفاش؟ تكون تحترمني وتكون بنت الناس وبنت عائلة وتحترم الراجل ديالها، وهادشي اللي بغيت تكون فيها. وتكون فيما كانت. تكون oui حتى في البلاد ولا عندنا، ما عندناش مشكل. من الاحسن لا كانت في فرنسا، ولكن لا كانت في البلاد ماشي مشكل، نشوفوا الحل ان شاء الله. ولا كانت مطلقه حتى هي ماشي مشكل. ما عنديش مشكل. عبد الاله، 42 عام، ساكن في فرنسا، بغى شي بنت الناس من 35 ل 42، تكون عام معقوله، بنت الناس تكون عام معقولة وبنت الناس، تكون فيما كانت، تكون في السن، تكون في الهند. هذا هو اللي كنطلبوا حنا، بغينا المعقول. الا كانت بنت الناس معقولة ماشي مشكل. طلع اختي. السلام عليكم. هادي باين معقول ديالها، طلعت سدات ال micro، bloque. هادي في البلاصة ندير الطرق، الله تلاح. زيد، شكون اللي مهتمة بهذا السيد؟ بغى شي بنت الناس من 35 ل 42، تكون معقوله، تكون عا بنت الناس. هو كاين في فرنسا، ما خصو حتى خير، الحمد لله، بغى بنت الناس معقوله. راه ديما كنتبعك السي معاذ، والله الا من هذه شحال ما عمري طلعت الله معاك. يحفظك، شرف ليا خويا، مرحبا. والله الا راك عزيز، اقسم بالله. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير. واخا، شكون اللي مهتمة بهذا السيد هذا؟ ساكن في فرنسا، بغى شي بنت الناس. اللي مهتمة به تكتب لي مهتمة به. يلا شوفوا التعليقات ديالكم. طلعي ليلى، طلعي. يا ربي السلامه. جوج، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. اللي مهتمة ديال الكاميرا اخرى تهبط. كيفاش كتحل السي الفقيه؟ تحل. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. حلي يا اختي، بلاتي هبطي. واش دابا حنا طالعين؟ مسحي اختي الكاميرا ديالك. مسحي. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم، بخير اختي؟ لاباس الحمد لله. بارك الله فيك، شو سميتك؟ سعيده، ال compte اللي طالعه به ديال ليلى صاحبتي. صاحبتك، واخا نسي دابا ليلى وركزي معايا انا. شحال في عمرك؟ 31 عام. 31 عام. فين ساكنة؟ سلا. لا، فين مزوجه؟ لا. هاكا. اش كديري في الحياة؟ خدامه. خدامه فاش؟ خدامه في la santé. فاش؟ خدامه في الصحه. خدامه في الصحة. الصحه، القطاع الصحي. القطاع الصحي. هاد السيد مهتمة به، بغيتيه؟ ايه الا كتب. هضري معاه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. قرب اخويا شوية التليفون كتسمعوا. دايرة اختي مزيان؟ لاباس الله يبارك فيك. الحمد لله اختي. قول هذيك السيدة حداك سبعد منك، هذه قبل ما نبدا. قول لها سيري تقلبي على زهرك في جهة اخرى. هضري مع السيدة. ليلى. السلام عليكم. السلام ورحمة الله اختي، كي دايرة مزيان؟ داير لاباس عليك؟ سمعتي النداء ديالي مزيان؟ فهمتي كلشي؟ اييه. راني عندي وليد. عرفت. باش تعرفي وصافي هادشي اللي كاين. شحال قلتي عندك عام؟ عندك 31 عام. عندي 42 انا مع اختي. ايوا السن كيبقى غير رقم، حنا بغينا غير المعقول. حنا طالع مع السي فقيه راه المعقول، راه هو يقول لك لما هاد الجواب اللي دار هو راه ديال المعقول ماشي ديال الكلية. الا كتاب ان شاء الله، علاش لا؟ انت واش باغا تزوجي ولا عاد طلعتي هنا دوزي الوقت؟ لا باغا نتزوج. علاش انا طلعت؟ ها؟ علاش انا طلعت؟ الا كتاب. واخا. وشنو من الشروط ديالك؟ صراحة انا ما عندي حتى شي شروط، غير يكون ولد الناس يتهلا فيا وصافي. صافي هادو هما الشروط ديالك؟ وانت الشروط ديالك اخويا؟ حتى انا فقيه تكون عبد الناس انا وتكون معايا مزيان وشنو اللي كاين. دير لها abonner، دير لك abonner وتهضروا. فهمتوا الله يسر، ما فهمتوش الله يسر. انا ما عنديش ال compte، راه هذا ديال صاحبتي، انا راه ما عنديش تيك توك. هضر معاك في هذا وعطيني نمره التليفون ديالك. صافي واخا. صافي دير لها abonner. صافي. انا درت لك abonner. انا درت لك abonner. درتي لي abonner؟ انا ما كنعرفش هادشي. تشوف فيا ويلي ويلي تدير لها abonner على ديك الزائد زائد زائد. ديري لي abonner. واش ابونيت معاك؟ درتي لي abonner؟ صافي تابونات معاك. صافي صافي. يلا الله يسهل عليكم. والسي معاذ شكرا الفقيه. تحياتي خويا، مرحبا مرحبا خويا. غنسلم عليك انا خوه الدري خويا راه تا هو تيسلم عليكم ومتبعك. علاش دابا؟ والله اخويا السي معاذ لا عزيز وغالي اقسم لك بالله. الله يحفظك. وراه هادي عام والله العظيم ما كاينش الليلة ما تبقاش نقلب عليك ما تركض حتى نشوف البرنامج ديالك. الله يحفظك الله يكبر فيك خويا، بارك الله فيك. شوف انا طلعت نقول لك كلمة واحدة، انا عندي وليداتي وخويا هو اللي باغي يتزوج الله يسهل عليه، حنا تنعيش في فرنسا واقسم لك بالله السي معاذ راه عندك الاعداء، ولكن شوف باش تغالبهم برضات والديك. الحمد لله. اقسم لك بالله تيبقى فيا الحال، انا تلقى يهضروا فيك وتسمع داك الشيء راه بحال خوك. الله يحفظك. تيبقى فيا الحال حيت انت واحد الانسان عطاك لينا الله. الله يحفظك. تتلاقي على الناس في الخير وشتك تتعاون الناس في المغرب، تعطي فرص لعباد الله. هادوك كليبات ديالك كيشدوا لي العزة ملي كيتقادى لهم الفصه كيبداو ينبحوا. دابا راه نبقى نشريهم الفصه قريب نشريهم الفصه. صار لي شرف بنت معك في هذا البرنامج. وشوف الحاجة والحاج راه عاطينك الطابع، ورانا شوف انا شو عندي لك اخبار. هاد السي في الدوزيام وديتي الجائزة الاولى ديال الفقيه. اييه 2011. وسمع وشرف سيب الفقهاء اقسم لك بالله. الحمد لله الله يكبر بك. الله يقوي من مثيلك. امين اخويا. وشوف وهاد الهضرة تنقول تنطلبها تبارطاجا، انت راه واحد الراجل مزيان والله يجعل سير في المسيرة ديالك وحنا ديما معاك. الله يحفظك الله يكبر بك. تنتفرجوا فيك حنا وعائلتنا والله يسهل عليك. الله يكبر بك، شرف لي اخويا. والله اخويا الله يحفظك. منور تبارك الله عليك. ودعي مع الوالدة واحد الدعي والله يجعل ربي يسهل عليك. الوالدة ديالك الله يحفظها لك ويجعلها تاج على راسكم وينور طريقها ويحفظها من الشر ومن السوء ومن كل مرض. امين. الله يجعل ربي يسهل عليك والله ييسر امورك فاش ما حط يديك ودير السي معاذ. امين امين اخويا العزيز الله يكبر بك. انا داخل التيك توك دير لي abonner راه جمال دير لي abonner. انا درت خوك abonner تيصيفط لي ال compte ديالك وندخل عندك، شرف ليا. الله يكبر بك وبسلامه عليك، ما نقوش عليك السي معاذ. الله يكرمك. تحياتي الله يكبر بك. شكرا خويا معاذ الله يحفظك خويا، شكرا بزاف. بسم الله. واش كيهضروا عليا ولا شنو؟ كاين شي وحدين كيهضروا عليا. سبحان الله، ما فراسيش انا هاد القضية هادي. غريب كاع مساكن مقصحين، كاع مساكن مقصحين لهاد الدرجة. لا حول ولا قوة الا بالله. واخا، لا اله الا الله، لا اله الا الله. اللي مهتمة باغا تزوج كتب لي انا، بلاتي نشوفوا ال guest شكون اللي فيه. طلعي. اجابنيتي انت directement ال bloc البلاصة bloc. تسدي لي الميكرو، انا عندي هنا الفندق. طلع. سامك. وعليكم السلام. كي داير اختي؟ بخير الحمد لله، يسوفك الخير، شكرا. انا باش من الاول باش بلا ما تبلوكيني والو، انا بغيت نطلع ولكن ما فتحش الكاميرا، الا كان مشكل هبطني. لا بلا ما تقولي هاد الهضرة حيت مشكل من الاول، انت راك عارفه بالكاميرا. ما علينا، سير الله يسهلك، سير. شكرا، الله يعاونك. جو نطلعو شي نداء اخر. طلع. ويلي راه يسالي دابا. ويلي هود سامعك. اجي انتي نقادك دابا، انت ما تبقايش عندي هنا كدوري bloc. بسم الله. اجي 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 اجي. السلام عليكم. اجي تمشي bloc bloc، حيد زيد طلعوا شي نداء. الناس اللي باغيين يتزوجوا مرحبا، اللي بغات تسلقط تمشي بعيد، راه ماشي ديال التسلقيط. السلام عليكم. اجي تنتي bloc. هذا المنبر لا للسلاقيط، كنعاود نقولها. اللي بغى يتزوج مني مرحبا. زيد نطلعو شي نداء اخر. نطلع. السلام عليكم. هذاك الصداع. السلام بقيت لاباس عليك؟ داك الصداع، داك الصداع اختي بزاف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا، تفضلي. دايرة السلف، لاباس عليك؟ كاميرا اختي. واخا خويا، هي الاولى. تشوفني؟ انت الضاويه؟ انا الضاويه. دايرة؟ الحمد لله، كي داير انت؟ بخير؟ غتزوجي ولا طلعتي بغيتي ديري شي موضوع ولا بغيتي تهضري ولا بغيتي؟ اللي بغيتي، شوف انت بغيتي تزوجني جوجني. حنا واش كنا كنتخايروا؟ واش بغيتي؟ انا قلت لك بغيت نتزوج، بغيت نتزوج، بغيت نتزوج. باغا نتزوج الضاويه. المهم شحال في عمرك؟ 35 سنة. الضاويه 35 عام، في ساكنة؟ ساكنة في الدار البيضاء. الدار البيضاء. اش كدير في الحياة؟ باركه في الدار اخويا. مزيان. انت مزوجه؟ متزوجة ومطلقة. مزوجه ومطلقة. عندك الاولاد؟ لا. شحال بقيتي مزوجه؟ 3 سنين. بقيت عندك شي بليه ولا؟ لا خويا. ها؟ لا. كتصلي ولا لا؟ مرة كنصلي وكنقطع، كنصلي ربي تسمح لينا وصافي اخويا. وهذا الراجل اللي باغاه شحال خصو يكون في عمره؟ 40 عام بحال هكاك. كيفاش 40؟ تكون عنده 40 عام. يعني 35 عام، علاش مشيتي ل 40؟ يكون كبر مني. كبر منك 36 37 38. لا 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 40 عام 40 عام ما نتفاهمش انا وياه 36. 40 عام ثاني؟ حتى لديك 45 ماشي مشكل. وكي داير هذا الراجل بغيتي؟ كي داير؟ كون عروبي، ساكن في العروبية، ويكون راجل وتهلا فيا وما يأذيني ما والو. ماشي مشكل كان مزوج اخويا، هو يسكنني بوحدي. مالك؟ يكون ضروري ساكن في العروبية. ماشي مشكل، هو يخليني بحال هكا نمشي لدارنا، يجوا عندي دارنا، ما يحبس عليا حتى شي حاجة. هو ماشي العروبية يعني العروبية يعني يكون عروبية، الناس ديال العروبية ديال الخيل، فهمتي؟ وما كتحشميش. ماشي خويا. هبطي ولا غادي نقاد لك داك الدماغ. هبطي مسخوطات الوالدين، هبطي باينة باغا تزوجي، باينة من ديك الكماله عندك ما كتعرق ما كتنشف. حتى راه مسخوطات الوالدين، حتى راه مسخوطات الوالدين ما كيحشموش، حتى راه وجوههم قاصحين. هذوك الصناطح ما عرفت منين دبروا عليهم، منين تقداوهم الله اعلم، الله اعلم. ترى ما يحشموا، ما يحشموا، ما يخافوا، ما يدجوا. واش كاع طلعنا ديك. السلام ورحمة الله. الكاميرا ديالك. مرحبا. سلام سي فقيه. واللي فاتح عليك التليفون قول لها تبان حتى هي. مرحبا باني. ما بغاتش تبان. عاقلتي قول لي دابا انت الو سمك. قول انا جالسة. صافي حتى اللي وحيده صافي الله يحفظك. تمام. شادها كي مصوره فيها بركة، حول ولا قوة. الو لوي. الو الو تبلوكا لوي مشى. الو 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 راه الويفي ثقيل، داكشي علاش الويفي ثقيل. دابا مزيان، دابا مزيان. السلام عليكم. السلام، بخير؟ لاباس الحمد لله. كي داير نتايا مزيان؟ تدخل عندك الاربعة. السلام عليكم، تسمعيني؟ oui تنسمعك. تنسمعك. تسمعيني ياك؟ تنسمعك. اشنو سميتك؟ ريم. ريم، شحال في عمرك؟ 35. ريم 35 عام، فين ساكنة؟ مكناس. ريم 35 عام، مكناس. اش كديري في مكناس؟ خدامه، كتقراي؟ لا، جالسه، لحقاش انا مزوجه ومطلقه. مزوجه ومطلقه، عندك ولاد؟ عندي وليد. شحال في عمرك؟ 8 سنين. 8 سنين، الله يصلح. كتسمعيني ياك؟ شكرا، تنسمعك. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ديك 37، 38. 37، 38. ها؟ اه. وكي داير هاد الراجل؟ راجل يكون ولد الناس ويتهلا فيا وصافي. يكون ولد الناس ويتهلا فيك. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي؟ شكون اللي مهتم بها؟ يكون عندهم الناس 37، 38. السلام عليكم. Bloque. اجي ندير لك bloque، انت تبقاش تدور عندي هنا، حيد بحالك. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يكون عنده من 37 حتى 38؟ يبان عندي في التعليقات. اللي مهتم بهاد السيدة يبان عندي في التعليقات. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. يلا بسم الله. مع اخويا. يلا اللي مهتم بها يبان عندي في التعليقات. لا السلام عليكم. لا يزوجك لهذا العام، العام الجاي بهذا الصداع اللي عندك. شكون اللي مهتم بهذه السيدة؟ ريم 35 عام، ساكنة في مكناس، بغات شي ولد الناس معقول. طلع اخويا سمير. يكون من 37، 38. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها في التعليقات. يلا اللي مهتم بها يكتب مهتم بها في التعليقات. بسم الله، نشوفوا التعليقات اللي هنا. طلع. اللي مهتم بهاد السيدة يكتب لي مهتم بها. اللي عنده 36، 37، 38. طلع. انت باين ما عندك 36 عام، هبط فيك. خليو الناس اللي مهتمين، الله يرحم لكم الوالدين. اللي ما عنده 36، 37، 38 بلا ما يطلع. السلام عليكم. تحياتي للفقيه والله ينعطب. اللهم صل على النبي قبل براقي. اللهم صل على النبي، صلوا على النبي. شكون اللي مهتمة بهاد السيدة هادي؟ يكون في عمره من 37 ل 38. من 37 ل 38. يلا اللي عندهم 37 حتى ل 38 يكتب لي مهتم بها. بغينا شي ولد الناس معقول. يلا زيد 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 زيد. اللي مهتم بها طلع اخويا، طلع. السلام عليكم. اخويا السي الفقيه، انا كنسوق. وانا مالي؟ شي. ماشي مشكل، فتحوا لك الكاميرا عادي. ايوا وقف وعاد طلع صيفط ليا كان صايب وكتكتب لي طلعني دابا تقول لي انا صايب. OK فقيه، OK. بلاتي الفقيه، بلاتي شوف شي بلاصة اللي نوقف فيها. سير بشوية لا تولي دير شي مشكلة تمشيو فيها على حسابك. شوية تولي دير شي مشكلة تمشيو فيها على حسابك. ها انت الفقيه اخي، ما عنديش كي ندير نوقف هنا. هضر اشنو سميتك بعدا؟ شنو سميتك بعدا؟ سميتي محمد السي الفقيه. محمد شحال في عمرك؟ المهم ما كانش عنده ها؟ ها؟ شحال في عمرك؟ 40 عام الفقيه، 40 عام. شحال في عمرك؟ 40 40 40 الفقيه، 40. ساكن في النواحي مدريد. وهاد السيدة سمعتي النداء ديالها؟ وهاد السيدة سمعتي النداء ديالها؟ عرفتش انا واش خصها في المغرب ولا خارج المغرب. سمعت النداء ديالها، قالت لك هي في مكناس، ما قالتش واش خصها في المغرب ولا خارج المغرب. قادر تجيبها من مكناس؟ قادر تجيبها من مكناس؟ ايوا الى سخر الله وكتب الله انسان يتفاهم ما كاينش المشكل. يلاه هضري معاه، يلاه هضري معاه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. الاخت ما عندكش المانع على حساب الله جيال؟ ça va الحمد لله، الله يحفظك. لا ما عندكش مشكل؟ لا ما عنديش مشكل، غير يكون ولد الناس وتهلا فيا. ايوا الله يحشرنا مع الدراويش اختي. كنا دراويش، كنا ولاد الناس الحمد لله. الحمد لله، اللهم لك الحمد. المهم السي الفقيه شنو بان لك انت دابا؟ انا ما بنتيش ليا اصلا انا كنسوق الفقيه، ما عنديش فين نوقف، بغيت نشوف شي باحه استراحة. انت ماشي كنكذب عليك، voilà انت شتي الطريق. والمهم شوف، ديري لي abonner، ديري لي abonner، ديري لي حتى abonner. OK الفقيه، OK. يلاه شدوا الطريق بجوج. OK الفقيه، يلا طريق سلامه، طريق سلامه. شكيل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلي فتحي الكاميرا ديالك. دابا كتبان؟ واش باغا تفلاي ولا لا؟ واش باغا تفلاي؟ ما عرفتش واش كتبان ولا ما كتبانش. عاود لي كنتي باغا تفلاي نتفلاو شوية. لا علاش نبغي نتفلا؟ يا فتحي الكاميرا يلا تفضلي. دابا كتبان. مسحي الكاميرا ديالك. يدير اشهار للبولت. هادي مالها؟ هادي مالك؟ ياك لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله، شكرا. الله يحفظك. مسحي الكاميرا ديالك. هادي مالك كلاتنا بفمها. دابا كتبان. دابا كتبان، انت كتباني؟ انا كنبان. باغا تزوجي ولا اش باغا دير؟ هادي مالها الزطيونه داخله خارجه علينا مالها. الو عبد الله يسبحك بلا. نسمعوا شي نداء اخر. السلام عليكم. الو bloque نيشان، انتيا غتبلوكا، ما تبقاش تدوري عندي هنا. حيد طلعوا الناس المهتمين، الناس اللي باغيين يتزوجوا بصدق. يلا طلع اختي. مسلم خويا تحياتي. هذه هي ما عندهاش connexion. اللي بغات دير نداء تكتب لي انا في التعليق، اللي بغات دير النداء ديالها تكتب لي انا في التعليقات، ولا تكتب لي طلعني. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اختي. واخا سيري ما تفتحوش لي الباب، خلوني. كنبان؟ لا. هذيك هي انت، هذيك انت الثقبه ديال اللي داز عندك، كلشي داز عندك تما. انت هذيك هي انت اللي كتمثلي راسك، هذيك الثقبه هي انت. فيما جا شي خانز كيجي يقضي الغرض ويزيد، فهمتي؟ داكشي علاش ما بغيتيش تتزوجي. ما حنا ما كيمثلناش هذيك هي انت. كابينه ديال العمومية، هي تنطبق معاك. هذيك كابينه عموميه فعلا، انت كابينه عموميه، ما كذبتيش. راه الولاد عندك مزلعين في الدار، راجل هرمان، هذيك راه باينة، هذيك راه ما كذبتيش فيها. كل نهار عندك واحد، هذيك راه معلمه، شفتيها لاصقه. السلام عليكم. كاميراتي. OK دقيقة. اجي ندير لك bloque، انتي مابقايش تدخلي عندنا هنا كاع نهائيا. طراق طراق، خليو الناس المعقولين الله يرضي عليكم. خليو الناس المعقولين الله يرضي عليكم. اللي ما معقولش بلا ما تدخل، حنا ما جارينكمش بزز. ناخذ شي نداء اخر. طلعي. السلام عليكم. هبطي. مالك؟ انا ديال باغا ديري نداء ولا كتفلاي؟ لا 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 صافي. اشو سميتك؟ سميتني لارا. علاش كتدخلي وتخرجي علاش؟ لا دابا حيت حشمت باش دخلت ما شداتني. ما شداتك؟ والو صافي ما حشمت. اشو سميتك؟ سميتني لارا. لارا؟ سميتك؟ لارا سميتني. كاينه شي سميه لارا؟ كاينه عندي انا سميتني لارا. شكون سماك لارا؟ هادي السمية نين سماتني ماما لارا. هاكاك لارا. وشحال في عمرك؟ 26 عام. لارا 26 عام. فين ساكنة؟ في ايطاليا، في طلاين كنسميوها طلاين. فايته مزوجه؟ فايته مزوجه؟ عندك الولاد؟ لا. حيدي يديك من فمك. كي مالكي ضالعه هنايا عادي، لا ما كاين حتى شي مشكل، ارتاحي مع راسك تنفسي، كاين حتى مشكل. لارا 24 26 ياك ولا 24؟ 26. 26. ساكنة في الطاليان. اش كديري حالي؟ خدامه، كتقراي، اش كديري؟ خدامه. مزيان، اشنو كتخدمي؟ كنخدم في السربايه في الصباح في restaurant، وفي الليل كنخدم في la salle. اش كتخدمي في la salle؟ coach؟ coach، تقريبا. هاكاك، مزيان. و مبليه بشي حاجه؟ لا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ يا ربي تسمعني. في سبيل الله. وهذا الراجل اللي بغيت تزوجي به شخص يكون في عمره؟ يا حيدي كيف من فمك ويلي. هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به quanti anni di avere؟ Non lo so، ما عرفتش. Non lo so، come non lo sai؟ هي non lo so. شحال خصو يكون في عمره من الى؟ ما يكون كبر مني، هذه حاجة باينه. كبر منك، يكون من 27 تالي 40. حتى اللي كان. ويلي هادي ما عارفاش باغي هادي. هادي من 27 تاني حتى 30 حتى 40 حتى 70 تاني. حتى 70 80. غريبة هاد البنت هادي والله الا غريبة. 80 تاخديه؟ لا، الا كان مرجل علاش لا؟ مرجل؟ واش انت مزيانه ياك؟ داكشي اللي كيقولوا. وكيفاش 80؟ 80 اش بغيتي؟ من 27 ثاني حتى 40. ما عرفتش، قول انت، ما تبقاش تسولني هاد الاسئلة. ويلي واش من اسئلة غنسولك؟ ما عرفتش. من 27 حتى 40. صافي اللي قلتي. واخ. لارا 26 عام، ساكنة في الطاليان، مزوجه ومطلقة، ما عندكش الاولاد؟ لا. شحال بقيتي مزوجه؟ 4 سنين. 4 سنين. بغات شي ولد الناس يكون من 27 عام للفوق، شكون اللي مهتم بها؟ خصو يكون في اوروبا ولا في المغرب؟ ما كيهمنيش. انت هضري. شكون اللي مهتم بها يقول لي مهتم بها. زيد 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 زيد. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. بسم الله. كريم طلع. الو سلام. كداير بخير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، ده كل شيء مزيان. الله يحفظك. كاميرا خويا؟ صافي. قلت لي كاميرا قال لي صافي. قرب قرب. مزيان هيك. هز التليفون عندك. صافي. شحال الضوء؟ فين هو الضوء؟ والله ما كان غير هذا الضوء. يلا قرب التليفون عندك. هزو هزو، شدو هزو جيبو عندك. هيك. اشنو سميتك؟ كريم. هذا ما كيهضرش كاع، ما كنسمعكش. حيد صبعك من الطقم لتحت. حيد صبعك. مزيان هيك. هيك؟ انت منين يا وليدي؟ مصري. مصري؟ مصري يا صاحبي، كان يهضر المغربية، عزيز على المغرب. ايه ما بغيتيش مصري؟ هذا طلعت تتفلى. تجاوبيني كتلقاي تضحك، انا غنعطيك. نو صافي، حتى انا ما بغيهاش. ما بغيتيش مصري؟ الله يسهل عليك اخويا. طلعنا مرة ثانية. بلاتي نشوف هذا السيد. مع خويا رضا. السلام عليكم السي رفقيه، كي داير؟ تحياتي. الراجل هذا مزيان، راك عزيز وغالي اخويا. افتح الكاميرا. السي رفقيه انا طلعت نسلم عليك، انا déjà فايت تزوجت عندك من ال live بديك البنت ناوى اللي في تطوان. ياك؟ واخويا رفقيه. وفين هو العرس؟ واش غنقول لك، درنا هذاك الشيء العائلة وصافي، ها بيناتنا العائلة و la famille. وانا ما بقيتش من العائلة. وانت نديروا لك عراضه ديالك بوحدك اودي السي رفقيه. سيدي الله يسهل عليكم ومبروك. الله يحفظك، الله يطول ليا في عمرك. تحياتي خويا رضا، مرحبا مرحبا. الله يسهل عليك في هذا النهار السي رفقيه، والله عزيز وغالي. مرحبا خويا مرحبا. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه؟ كتب لي انا. بغات شي ولد الناس من 27 للفوق. شوفوا هذا النبيل هذا، شوفوا هذا السيد هذا، طلع خويا يا ربي. السلام عليكم. السلام عليكم. هاد الزمر هادو تا هما كيصيفطو ما يهضرش، اجي نبلوكيك، تبقايش تدور بيا هنايا نهائيا. داركم. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يكون عنده من 27 عام من الفوق؟ طلع اخويا بدر. السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي، بخير؟ واخا يا بسم الله. شد الفدريش. كانت السيدة باغيها؟ السي رفقي. واخا. اش كنتي داير داك الشيء احمر؟ اش كدير؟ البوله هذه، البوله. اي علاش دايرها؟ علاش؟ وكنقص الضو من عندي وصافي، كتعميني البوله هاكا. هاد السيدة باغيها؟ ان شاء الله السي رفقي. اشنو سميتك؟ بدر. بدر، شحال في عمرك؟ 29. 29 عام. ساكن فين؟ ساكن في المغرب السي رفقي. في المغرب. وهاد السيدة بغيتيها؟ لا كانت، لا بغات هي انا باغي. لا هذا باغي الوراق. ياك هذا راه كتفلى السي الفقيه. دابا انت باش دخلتي لي في الصدر وقلتي باغي الوراق، باش عرفتيها؟ انا ملي سولتك قلتي يكون في المغرب ولا في اوروبا، ما عنديش مشكل. حسيت بها. ها؟ حسيت بها. عندك الاحساس انت بعدا كتحسي. مصيبة هادي. وعلاش انت دابا داخل وكتقول لي بحال هكا؟ وانت اصلا من الصباح وانت طالعه هابطة، ما عرفنا كاع شنو باغا والله. انت واقيلا باغي تضارب. وكان كنتي حدايا كون صرفقتك انايا. واه جرب والله العظيم. واش دار شي تصرفيق اخويا بوط بحالك؟ اشي كنت انا. الو السيد الحكم، نرجع للقسم الفار، غرفة الفار حالا حالا. انا نشوف الفار دابا. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. انا نشوف السيد الحكم يرجع الى الفار. المهم. تعالي هنايا، تعالي قربي. اش كنتي طاقبه هنا شي حاجة ولا؟ لا. هنا ما كنتي دايرة والو. وهاد الثقبه هادي العلامة ديالك. شتي انا عندي، ها انت شوف انا وشوف شوف هنا. هاكا حتى هنا ضربوك. لا ماشي انا هذيك. انا داك العصا، انا داك العصا، انا داك العصا. هبطي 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 هبطي. كون عا ما كذبتش عليا كنت نقول عادي، كون عا ما كذبتش كنت نقول عادي، كلشي ولا يطق بلحمو. ولكن باش تكذبي عليا لا، وديري لي غرون. شتيني حشومه. طلعوا شي نداء اخر. طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا لالا. OK. السلام عليكم. عليكم السلام. عايدين فلتر اختي الله يرحم والديك. ما كاينش الفلتر. حنا كاك مزنقين ديال الله ولا؟ داكشي من عند الله. علاش؟ واش حنا كاك تيفاني دينو؟ ما كاينش الفلتر ها هو. لا كاين الفلتر، دوك الفاني دي ما ديالكش. اش غادي ندير دابا؟ اش غادي ندير؟ ما كاينش فلتر. واخا شنو سميتك؟ سميتي حنان. حنان باغا تزوجي؟ ان شاء الله. علاش لا؟ حنان شحال في عمرك؟ انا 34. حنان 34 عام. فين ساكنة؟ انا في بريطانيا. فين؟ بريطانيا، انا مانشستر. بريطانيا. اش كديري في بريطانيا؟ خدامه وتنقرا. اش خدامه واش كتقراي؟ خدامه في مدرسه يعني مساعدة، وتنقرا في الجامعة. مساعدة وكتقراي في الجامعة، تبارك الله. اش كتقراي في الجامعة؟ ال management، business management. مزيان. فايته مزوجه؟ اه. مزوجه ومطلقة. عندك الاولاد؟ عندي بنت. بنيه وحده؟ اه. شحال في عمرها؟ 12 عام. 12 عام. الله يصلح حالك. امين. 12 عام. شحال بقيتي مزوجه التزويجه الاولى؟ شي 5 سنين تقريبا. 5 سنين. واخا. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ من 35 حتى 45. من 35 حتى ل 45. المواصفات ديال هاد الراجل؟ من الاحسن شي حد يكون فايت ليه حتى هو الزواج، ويكون حتى هو في بريطانيا. هو بريطانيا؟ ضروري. علاش ضروري؟ حيت ما نقدرش نتحول، حيت البنت ديالي الاب ديالها كاين هنا، فما نقدرش نتحول من بعدها. هكاك دابا خصك تخلقي حدا الراجل الاول. ايوا ما يمكنش نحرم البنت من الاب ديالها. إيوا، هادشي عندك صعيب بزاف. ايوا صعيب شوية، هذاك هو المشكل. صعيب بزاف. فين غنلقاو حنايا؟ واخا نقلبوا ماشي مشكل، نديروا محاولة. بزاف كاع. علاش بريطانيا ما فيهاش الناس، ما فيهاش العرسان؟ موجود. لا فيها غير شوية. انت دابا معقدة شوية الامور. على اي حال يعني راه بريطانيا كبيرة. لا الدنمارك ما يصلحلكش؟ لا لا، شفت انا شي دنمارك. واخا شكون اللي كاين في بريطانيا ومهتم بهاد السيدة؟ شي واحد من 35 ل 45، من 35 عام ل 45 عام، يكون في بريطانيا. نشوفوا هاد بريطانيا هادي يلا. ما كيطلعوش عندك الناس من بريطانيا، لاحظت ياك؟ كاين الخير الحمد لله كاين. هي فرنسا، اسبانيا. شكون اللي كاين في بريطانيا هنا؟ اللي كاين في بريطانيا وبغى هاد السيدة هادي، واحد قال لي بريطانيا هو مصور حدا، حتى راه حتى شي وحدين عليه تشير عليهم شي تيمو ما تفرق ليه داك الراس. تابعين بريطانيا من ال profil ديالك بريطانيا. شكون اللي كاين في بريطانيا؟ قول لي انا في بريطانيا باغي يتزوج بهاد السيدة. يا ربي السلام، هادشي ديال بريطانيا امريكا كندا ما كنتفايدش به. هو تعال سي قدور. حنا دايرين النية بعدا. دايرة النية، باينة على وجهك النية. ما بيناش فيا. باينة على وجهك. الحمد لله. الله يرضي. لا فقيه تبارك الله كتفهم، عندك الحاسة قوية. يلا شكون اللي مهتم ب عاود اختي النداء ديالك الله يرحم والديك سميتك ونشربوا شوية راه الكحنه. دغيا نسيتي حنان من بريطانيا 34 سنة. شي حد يكون من بريطانيا تا هو، ومن الاحسن يكون سبق عليه الزواج، يعني مزوج ووالد. بغينا الناس ديال بريطانيا هما ديال بريطانيا. وهاد السيد قال لك لندن طلع. يا ربي يا ربي يا ربي. اللي في الانجليزي يكتب لي واحد قال لي ليبيا. تحية الناس ديال ليبيا. اخويا راه حنا كنقولوا بريطانيا ماشي ليبيا. الله يرضي عليك، اش جاب ليبيا لبريطانيا؟ يا ربي اللي في بريطانيا يكتب لي شي مدينة، واش مانشستر واش لندن، المهم كتب لي شي من مدينة. بسم الله. يلا لندن طلع. نيوكاسل كيتفرج في كورة هذا. اللي كاين في لندن، وحده في توريه قالت لي انا في لندن. توريه جابك لاختي السيدة، راه السيدة بغات راجل. مصيبة كحلة هادي. لندن طلع اخويا. ياك ماشي حد واقيلا شي وحدين كيكونوا دايرين السمي ديال البنات. طلع اخويا هذا قال لك في لندن. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا انت في لندن؟ خويا من ديك باين كذاب. باري لندن مشارجل. ما متاكدش من راسي. واش صافي نكذب عليك انا الفقيه؟ علاش اصاحبي؟ صبر عليا نفتح الكاميرا ونوريك لندن مشارجل. الكاميرا ديالك وريني لندن مشارجل. سير اصاحبي حشم على عراضك وسير. وريني الكاميرا مشارجل، وريني لندن مشارجل. خليه يحشم. انا ما باغيش نحشم. وريني الكاميرا. حشم على عراضك شوية. هبط ولا غادي نزل حمار كي دار. والله حمار الاخر بغى يقلب عليا نصائح. وريني لندن مشرجم بالكذاب الاخر. هبط. شكون اللي كاين في لندن وباغي يتزوج بهاد السيدة؟ اللي كاين في بريطانيا، المهم بريطانيا عموما، اللي كاين في بريطانيا وباغي هاد السيدة في الحلال، يكون في عمره من 35 ل 45. يلا نشوفوا صحاب بريطانيا. كذاب الاخر تقلب عندنا كذاب. شكون اللي كاين في لندن؟ في بريطانيا، المهم بريطانيا اكتب لي. اجي انت اخويا. يا بغينا ها واحد. انت طلعتنا معاك وهبطت. مصري هذا. هبط انت، هبط انت فيما مشيت نلقاك. بسم الله يا ربي. ليستر سيتي. كاين الخنوس، تزوج بالخنوس. جالس الخنوس ها هو قال لك في لندن. طلع. السلام عليكم خويا في لندن. السلام عليكم. لندن؟ لا ستوكهولم ماشي لندن. تمشي لندن ولكن ماشي مشكل لندن. تمشي لندن. ولكن ماشي مشكل بحال لندن. هاد عيني ياكلهم الدود، كتبتي لندن، الله يسهل. الله يسمح لي، خليني. وصاحبي تكذبوا كذوب صاحبي، وما به وجهك ماشي ديال الكذوب، زعما تكذب على هادي. تكذب اصاحبي في شي، علاش تكذب في شي حاجة اللي هي رخيصة فابور، ما فيها حتى حاجة، فيها غير اللعنة. ما تكذبش اصاحبي. بغينا واحد يكون في بريطانيا لهاد السيدة باغا تتزوج. مصيبة كاع على هادي صاحبي. لندن طلع اخويا، شوف هذا قال لك لندن، كاتبها بالعربية، كاع اللي كتبها بالعربية عرفوا راه ما كاينش لندن. شكون اللي كاين في بريطانيا باغي يتزوج بهاد السيدة؟ واحد السيد قال في اسبانيا يقدر يمشي لندن، طلعوه. طلعوه. شو كي كتشوف فيا كتقرنص بحال دابا هنا عندنا هنايا العرسان عام ستفين. واش نطلعوه ولا ما نطلعوش؟ راه قلتها لك ما سمعتيش، قلت لك. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم فقيه، بخير؟ الله يحفظك. الكاميرا خويا. OK صيفط عليا الفقيه. تفضل. السلام عليكم. مرحبا، كي داير؟ بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك، تبا بخير، كلشي مزيان. الله يخطيك، بارك الله فيك. الحمد لله. اييه، باغا تزوج ياك؟ وبين نتزوج الفقيه. مزيان، جيتي في الوقت المناسب. اشنو سميتك؟ محمد. سيدي محمد، شحال في عمرك؟ 30 عام. 30 عام، ما شاء الله. فايت مزوج؟ لا، ما فايش مزوج. ما عندك لا ولاد لا والو؟ لا. اش كدير في الحياة ديالك؟ تنخدم. اش كتخدم؟ تجارة. كتبيع وتشري، مزيان. وغتطلع، تقدر تطلع الانجليز؟ ما عنديش مشكل الا كانت هي موافقة. شحال في العمر ديالها؟ حيت ما سمعتش الاعلان ديالها الفقيه. عمرها 34. الا ما عندهاش هي مشكل، لا ما عنديش مشكل. تفضل هضر معاه. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. عندك مشكل تزوجي شي واحد صغر منك؟ عندي مشكل. صافي سالات الهضرة. حيت بغينا المعقول. ايوا السن ما مناسبش. ماشي مشكل اختي، ما كاين حتى شي مشكل. باغية المعقول ما بين حاجة ما مناسباش. من حقك، ما كاين حتى شي مشكل. الله يسهل عليك اخويا. الله يحفظك السي معاذ، حتى المرة اخرى ان شاء الله وطلعنا. مرحبا. شكون اللي كاين في بريطانيا؟ اللي كاين في بريطانيا يكتب لي انا في المدينة اللي في كاين في بريطانيا. بغينا شي واحد بريطانيا. يا ربي يا ربي. لندن. طلع اخويا. السلام عليكم. اويلي على رجال المستقبل، اويلي. انا بغيت اطلع اخويا انور. اللي كاين في بريطانيا هو اللي يطلع. اللي كاين في بريطانيا هو اللي يطلع. شكون اللي كاين في بريطانيا؟ ليفربول. طلع. تا كل مرة تكتب مدينة. سير. السلام عليكم. السلام عليكم فقاي. فين ساكن؟ انا في امستردام في هولندا. الكاميرا ديالك قريب على لندن، قريب عليها، راه تما والو، عيل واد بيناتنا. هيا دير الكاميرا دير. اوف ينعس الشيطان. الكاميرا ديالك ناتي نشوف هاد الكاميرا كيف كتحل. كيف اختيفها من هيدايا كتكي على الكاميرا. الشيطان حنا فتناه، الشيطان فتناه حنا. حنا هنايا. انت تما شكون انت؟ شكون انا؟ قرب لا عندك ياك. خصك تبان مزيان اصاحبي. الضو انا شاعل الضو هنا فوق مني. حمارنا حيوانات هذوك اللي حداه، غنشد شي حيوان فيهم غادي نعاود ليه الطهارة. شكون اللي كاين في بريطانيا؟ هذا كاين في لندن. طلع خويا لندن. حمار. السلام عليكم. السلام عليكم سي يوسف. يوسف والزمر. شكون اللي كاين في بريطانيا وباغي يتزوج بهاد السيدة؟ اجي نقول لك حتى كان في اوروبا قادر يجي عندك، ممكن؟ ممكن. ها؟ ممكن، علاش لا؟ يا ربي تسهل. هذا باين باقي صغير هذا. سامع السويدي bloque. كتفلى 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 bloque. في الضيق هذا. نقاد لك دابا، مابقاش تدخل عندي هنا. داركم هباط bloque. نشوفوا شكون اللي مهتم، شكون اللي مهتم بهاد السيدة، اما يكون في بريطانيا ولا قادر يمشي لبريطانيا. شوفوا هاد السيد هذا، السيد هذا طلع. يا ربي السلامة. اختي دخلوا عندك 1300، شوفي راه دخلوا عندك ناس ديال بريطانيا، الله يسهل عليك. شكرا الله يعاون. انا لا تزوجتي، هانا ها ها هاي هي اللي تزوجتي. كيطلعوا يبقاو يتشرطوا بزاف، شتي كاع اللي كيتشرط. ها اللي تزوجت، هاي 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 اللي تزوجت.